أهلين معلم أبو نيبال، شرفت. مثلي مثلكم، جاي بارك له لشيخ الشباب العريس، وكل مين له نبي بيصلي عليه. ناس بتجيب ورد، وناس بتمجق وبتبوس، وناس بترقص. بس شيخ الوادي بينقط نقوط، وللي ما بيعرف النقوط، النقوط يعني نتحشله بجيبته للعريس قرشين. بس إذا كان العريس حقه فرنكين، شلون مننقطه؟ أنا بقول.